انت صدق تحكي؟ شو نسوي؟ نروح للغرفة. بابا بس دا اشوفك غرفتك. سجاد، انت شنو ببالك؟ ما ببالي شيء، بعدين احنا مخطوبين، من شنو خايفة؟ حبيبي، وين مخطوبين؟ اصبر خلينا نتزوج. بابا، مخطوبين يعني متزوجين، يعني بيناتنا عقد. بعدين انا ما رايد شيء، بس دا اشوفك اثاث الغرفة. لا حبيبي، ما احب هاي السالفه، عوفني. بابا، انا زوجك، قومي قومي قومي، ما اريد. قومي قومي. الله يخليك، لا سجاد. اوه، صار لي ساعة تبكين. ترى هذا الشيء اول وتالي يصير بيني وبينك، من شنو دا تبكين وضايجه؟ بس الشعرة سوا. قالت لي حرام وحلال ودا تبكي. هسه ادعوكم ذا شيء، احكي لي بابا، ايش قد ملكيته؟ ليش السؤال؟ ليش تنرفزتي؟ ترى انا ما احسب. ما اعرف، ابويا ما يحكي. اي، حقه ما يحكي. الحياة صعبة حبيبتي. تدرين انا مطلوب 10 ملايين؟ لازم اسددهن، اذا ما سددتهن انسجن. من شوكت؟ شو ما قايل لي؟ ما ردت اقول لك، ما ردت اشغلك، خليك قلقة وياي. يلا، ان شاء الله تشتغل وتدفعهن. لا حبيبتي، انت اللي راح تدفعيهم، تاخذيهم من بابا. مستحيل، منين اجيب لك؟ بابا ما يعطيني هيك مبلغ. حبيبتي، لازم تدبريهم، لو يقولون عليك مو بنية. شنو قصدك؟ تعرفين شخصيتي.